شكرا للزملاء في مركز الأخبار. أهلا بكم في هذه المتابعة لحدث الساعات الأخيرة. هو أحد أكثر الشخصيات تأثيرا في الرياضة الفرنسية. هو الرجل الذي غير وجه قطب العاصمة باريس، وهو فضلا عن هذا وذاك الرئيس القادر على إتمام كبرى وأنجح الصفقات. ناصر الخليفي، سيرة حافلة بالنجاحات. إليكم تفاصيل الموضوع. حظي ناصر الخليفي لاعب التنس والمصنف السابق في لائحة رابطة المحترفين باحترام وتقدير لرؤيته ومسيرته القيادية في مجالي الإعلام والرياضة. بدأ الخليفي مسيرته المهنية مديرا لإدارة حقوق البث في الجزيرة الرياضية منذ انطلاقتها عام 2003، ومديرا عاما للقناة عام 2008. في ديسمبر من عام 2013 قاد الخليفي مسيرة انتقال الجزيرة الرياضية إلى شبكة بين سبورتس العالمية، وأصبح الرئيس التنفيذي لمجموعة بين الإعلامية. كما يشغل الخليفي منصب رئيس مجلس إدارة شركة قطر للاستثمارات الرياضية، بالإضافة لعضويته مجلس إدارة جهاز قطر للاستثمار. يتقلد كذلك منصب الرئيس التنفيذي لنادي باريس سان جيرمان. كما يرأس الخليفي الاتحاد القطري للتنس منذ عام 2008، ويشغل كذلك منصب نائب رئيس الاتحاد الآسيوي للعبة عن منطقة غرب آسيا. شخصية ناصر الخليفي المميزة والناجحة دفعت رابطة الأندية الأوروبية لكرة القدم لوضع ثقتها في هذه الكفاءة القطرية ليكون أحد أعضائها البارزين. انتخب القطري ناصر الخليفي رئيس نادي باريس سان جيرمان الفرنسي عضوا للجنة التنفيذية لرابطة الأندية الأوروبية لكرة القدم ليكون أول رجل عربي يعتلي هذا المنصب. تم ذلك خلال اجتماع الجمعية العمومية للرابطة الذي عقد في مدينة جنيف السويسرية بحضور ممثلي 162 ناديا أوروبيا من صفوة أندية القارة العجوز. وجاء انتخاب الخليفي ضمن 11 عضو في اللجنة التنفيذية لرابطة الأندية الأوروبية التي سيرأسها رئيس نادي يوفنتوس الإيطالي أندريا إنييلي خلفا للألماني كارل هاينز رومينيغي. منذ انتقال ملكية سان جيرمان لمؤسسة قطر للاستثمارات الرياضية عام 2011 بقيادة الخليفي دائما بدأ واضحا أن الطموح قد كبر في النادي الباريسي. مسيرة النادي الباريسي تكللت ب16 لقب في لعبة كرة القدم منذ عام 2011، متمثلة في بطولة الدوري الفرنسي 4 مرات متتالية، وكأس السوبر المحلي 5 مرات، وكأس الرابطة 4 مرات. النادي الباريسي نال أيضا كأس فرنسا 3 مرات، وهو ما جعله يتربع على عرش الأندية الفرنسية. كما أصبح الخليفي اعتبارا من عام 2011 الرئيس الأكثر تتويجا في تاريخ فريق العاصمة الفرنسية. كما تمكن من استقطاب أفضل لاعبي العالم وعلى رأسهم البرازيلي نيمار في صفقة تاريخية، بالإضافة إلى انضمام جوهرة نادي موناكو كيليان مبابي، الصفقة الأحدث والحدث الأبرز في الساعات الأخيرة. أحدث ناصر الخليفي تغييرا جذريا في أحلام باريس سان جيرمان وقاد ثورة في قلب حديقة الأمراء. الرئيس الشاب أكد في أكثر من لقاء أنه استطاع مضاعفة دخل المباريات ليصل إلى 100 مليون يورو في الموسم الواحد بعد أن قام بتغيير 48 ألف مقعد بالكامل، وأصبحت المدرجات أكثر راحة. كما هيمن نادي باريس سان جيرمان على جوائز مجلة فرانس فوتبول في نسختها الماضية التي تمنح سنويا للنجوم الفرنسيين في المستطيل الأخضر. هذا وحاز ناصر الخليفي على لقب أفضل إداري رياضي، وهي المرة الأولى التي تمنح فيها الجائزة لشخصية غير فرنسية. متابعة لهذا الموضوع ينضم إلينا مباشرة عبر الأقمار الاصطناعية من العاصمة الفرنسية باريس الإعلامي والناقد الرياضي في كانال بلوس إكزافييه بارييه. بعد التحية، في تقديرك ما السر
هذه الثقة الأوروبية والتي مهدت لفوز الخليفي بمنصب رفيع في رابطة الأندية الأوروبية. هل تسمعوني؟ Bonsoir Dafrala, bonsoir à tous. Il faut rappeler, c'est que Nasser Al-Khelaifi a déjà été élu en octobre 2016. يجب التذكير بأن السيد ناصر الخليفي تم انتخابه في أكتوبر من عام 2016 يعني في العام الماضي، وتم إعادة انتخابه أيضا رغم حالة من الحسد والغيرة من قبل بعض المسؤولين الأوروبيين، ولكنه منح هذه الثقة. الكل يدرك بأنه لاعب أساسي في المعادلة وبدونه لا يتم أي شيء، وهذا السيناريو حصل مع الخليفي في الرابطة المحترفة الفرنسية. أعتقد أن تعيين الخليفي في هذا المنصب ثقة كبيرة في المسؤول القطري ورابطة الأندية الأوروبية ECA. هذه الرابطة تحتاج إلى شخصية تمتلك الحمض النووي مثل الخليفي، هذا بدون مجاملة. وناصر الخليفي اليوم أصبح رقما مهما في معادلة الكرة الفرنسية، وأنتم تعلمون أيضا أنه تم انتخابه بين أفضل 30 شخصية أوروبية أو فرنسية مؤثرة في الكرة الفرنسية في العام الماضي. طيب، كيف تعامل الإعلام الفرنسي والأوروبي مع هذا الحدث، خاصة وأن الخليفي بات أول شخصية عربية تعتلي هذا المنصب؟ Il y avait un peu de curiosité parce qu'il y a eu une réunion de l'ECA, de l'European Club Association, à Madrid au mois d'août. كان هناك نوع من الفضول لمعرفة من هو هذا الرجل، خاصة بعد التعاقد مع نيمار وتقديمه في حديقة الأمراء في باريس. طبعا هناك اهتمام في برشلونة بالذات، هناك اهتمام في باريس، وأعتقد أن الصحافة الإسبانية لم تتقبل هذا الموضوع بجدية وباحترام، لأنهم اعتقدوا أو يرون أن ناصر الخليفي كان وراء انتقال نيمار أو حرمان برشلونة من نيمار. ثم الحديث في الصحافة الفرنسية قليل نوعا ما، لأن هذا الموضوع ليس يعني موضوع اكتواليتي، يعني لأن الأحداث كثيرة. تعلمون بأن هناك تصفيات المونديال طاغية والكل يتابع الميركاتو ويتابع أشياء أخرى، لكن الصحافة الفرنسية ترى بأن المكان الطبيعي للخليفي في الرابطة الأوروبية هو هذا المكان، وهي تحترم كثيرا هذا الرجل الذي يعتبر رئيس أغنى نادي في فرنسا، وهو الذي قاد باريس سان جيرمان للفوز بعدة ألقاب محلية، واقترب أوروبيا أيضا في دوري أبطال أوروبا، وهو يمتلك اليوم عقلية احترافية، وبالتالي استفاد من خبرته وأصبح يعني أكثر الشخصيات اهتماما بالنسبة للصحافة الفرنسية وأكثر استقطابا في الصحافة الفرنسية، لأنه نجح كإداري في قيادة نادي باريس سان جيرمان، وأيضا استطاع أن يحل مشاكل عديدة للنادي الباريسي، وهذا من الطبيعي أن يثير غيرة وحسد البعض في أوروبا. نعم، على حد قولك، وبعد كل ما قدمه ناصر الخليفي وبعيدا عن الصحافة، ماذا تنتظر أوروبا من رئيس باريس سان جيرمان ومن فريق عمل الإيطالي أنيلي؟ Alors, évidemment, les grands clubs en Europe, ils veulent toujours plus d'argent.
طبعا الأندية في أوروبا، وهذه قاعدة معروفة، هي تريد الأموال، هي تريد الإيرادات، وكيف تصل إلى تحقيق هذه الإيرادات. يعني أندية مثل ريال مدريد، برشلونة، وبايرن ميونخ، ومانشستر، وتشيلسي، وأرسنال، مانشستر سيتي، وباريس سان جيرمان، كل هذه الأندية تريد أن تحقق المكاسب وأكثر ما يمكن من الأموال. ونجد هنا أن قطر شريك هام، بل هو الشريك الأول للاتحاد الأوروبي لجهة حقوق الدوريات الكبيرة والتي تمتلكها بين سبورت، والتي يترأسها ناصر الخليفي الذي هو في نفس الوقت رئيس باريس نادي سان جيرمان. وبالتالي أن يكون هناك ممثل قطري في الECA سيعطي إضافة للأندية الأوروبية التي تتطلع كما قلت للربح وتحقيق الإيرادات، لأن الاحتراف هو اليوم معادلة المال فيها هو اللاعب الرئيسي. إذا من هذا المنطلق أعتقد أن وجود شخصية مثل ناصر الخليفي الذي يتمتع اليوم بتجربة فرنسية وكبيرة وأوروبية من خلال إدارته ربما يسعى الآخرون لإقناع ناصر بأن يكون هناك توازن في أوروبا، وبأن لا يهيمن باريس سان جيرمان ويطغى على سوق الميركاتو وسوق الشراءات بالأموال التي يغدقها يعني على نادي باريس سان جيرمان. بالتالي هناك ميل لكي يقنعون ناصر بأن يكون هناك توازن بين جميع الأندية، حتى يعني الكل يأخذ حقه، وكل المسؤولين سوف يشرحون لناصر الخليفي أهمية هذا الموضوع، وهو موضوع التوازن وعدم طغيان نادي على بقية الأندية الأخرى. الإعلامي والناقد الرياضي إكزافييه باغي، تحدثت لمركز أخبار قنوات الكاس مباشرة وعبر الأقمار الاصطناعية من العاصمة باريس. شكرا جزيلا لك. نجاحات باريس سان جيرمان ونجاحات ناصر الخليفي تعد امتدادا لنجاحات وطن. العالم يثق في الكفاءات القطرية، يمنحها أرفع المناصب لصياغة المستقبل وفي مختلف المجالات والقطاعات. شكرا على طيب المتابعة. أترككم مع الزملاء لاستكمال نشرة التاسعة.